توصل لاتحاد الكرة الفلسطيني ينزل بيان؟ لا يا وسام، لا لا والف لا. اتحاد الكرة الفلسطيني نزل بيان بيبين قلقه على ابنه وسام ابو علي. لا معلش، هو ثانية واحدة كده، هو مال اتحاد الكرة الفلسطيني بالموضوع اصلا؟ قال ايه؟ بيقولوا في البيان ان في حملة اعلامية غير مبررة ضد وسام ابو علي. والله غير مبررة؟ كل اللي عمله وسام ده وغير مبررة؟ طب انتوا عرفتوا في الاساس وسام ابو علي عمل ايه؟ ما راحش الكشف الطبي وامتنع عن التمرين ونزل صورة على السوشيال ميديا بيقول هش وبيعمل حركات كده غريبة. شفتوا كل ده على ان هو عادي؟ شايفين اللي بيحصل من جماهير دي حملة غير مبررة وده اللي مش عادي؟ لا، وفي حتت كمان بيقولوا فيها ايه؟ التزام وسام ابو علي الكامل تجاه فلسطين وقميصها. يعني هو بيعمل ايه معلش وسام ابو علي لفلسطين؟ انا اسفه، يعني لو ليه دور جهادي ممكن تقولوا لنا عليه. لو حد بارز في القاده كده وبيحارب، طب ممكن تقولوا لنا، اصل احنا مش عارفين. لا، وبيقولوا ايه كمان؟ بيشهد له بمستوى رفيع من الانضباط والاحترافيه. ده انتوا شكلكم ما تعرفوش حاجه عن وسام ابو علي بقى. ده حضرتك ماشي من 3 أندية قبل كده بنفس الطريقه، ده طلع سوابق. ولو ما عندكوش المعلومات الكافيه احنا نديها لكم عادي. بعدين اول حاجة، وسام ابو علي مين كان يعرفه اصلا ولا يسمع عنه قبل ما يروح الاهلي؟ ده ولا حد كان سامع عنه في طبق اليوم. كان فين اتحاد الكرة الفلسطيني قبل كده من وسام ابو علي؟ كان حتى عمل له ماركتنج على الاقل. ثانيا بقى، الاهلي ليه الحق ان هو يشوف مصلحة النادي من الصفقة اللي هو عملها من لاعب محدش كان يعرفه. وسام ابو علي نفسه وقت ما مضى مع الاهلي ما كانش مصدق نفسه. عارفين ما كانش مصدق نفسه ليه ولا مش عايزين تعرفوا؟ علشان النادي الاهلي احسن نادي في افريقيا، واللي هيلعب في النادي الاهلي هيتنجم ويتعرف ويتشاف وهتجيله عروض تانية كتير وهيتعمله تسويق على اعلى مستوى زي اللي حصل له كده. هو كان بيلعب قبل كده في أندية حد كان سامع عنه؟ طب حد كان يعرف عنه حاجة؟ في حد من الأندية اللي قدموا له دلوقتي كان يعرفه أساسا لما لعب مع النادي الأهلي؟ يبقى النادي الأهلي ليه الحق بالكامل إنه يشوف ويقدر يستفاد إزاي من الصفقة اللي هو جابها، سواء كانت الاستفادة دي من اللاعب شخصيا جوه الفريق وإنه مش هيقدر يستغنى عنه دلوقتي، أو الاستفادة المادية اللي هترجع له من اللاعب اللي استثمر فيه فلوسه ده. ما هو الاهلي مش هيجيبك ويمرنك ويدربك وكمان يعمل لك تسويق ببلاش كده، ولا ايه يا ويسو؟ فاكر ولا مش فاكر يا وسام؟ اول ما جيت النادي الاهلي كان الاكاونت بتاعك فيه 3 متابعين منهم 2 صحابك. طبعا بعد ما جيت النادي الاهلي الموضوع اختلف تماما، وجمهور النادي الاهلي وعلالك الصفحة قعد يتغزل فيك ويعمل لك فيديوهات ويتكلم عليك. هو ده جمهور النادي الاهلي يا ويسو؟ ولا دلوقتي الجمهور بقى وحش وكخة لما اتقلب عليك لما انت اتقلبت على النادي؟ محدش سمعك اغنية جمهوره ده حماه؟ اهو ده المعنى الحرفي لجمهوره حماه. هتتقلب على النادي الجمهور هيتقلب عليك، وده وضع طبيعي جدا. وعلى فكرة مش في النادي الاهلي وبس، في اي نادي تاني وخصوصا عندنا هنا. بس الجمهور اتقلب عليك ليه يا ويسو؟ ما هو بسبب سلوكك وطريقتك. حتى لو هتسيب النادي يا وسام ما يبقاش بالطريقة دي ولا بالمنظر ده. امتنع عن الكشف، تقول همتنع عن التدريبات، خلي الوكيل بتاعك يهدد النادي يا وسام ويقول انا هلجأ للفيفا وان انا هقول لهم ان احنا هنفسخ العقد من طرف واحد، يقول ابقى حلني بقى لما تاخدوا فلوسكم بعد سنة. مش النادي الاهلي اللي يتعامل معاه كده يا وسام، ومش النادي الاهلي برضو اللي انت تكلم اتحاد الكرة الفلسطيني عشان ينزل بيان علشان تضغط على النادي. مش هيحصل يا وسام. ولو كنت فاكر انك هتطلع بالشكوى بتاعتك للفيفا وتقول لهم اهو بيجيلي تهديدات من الجمهور اهو استبعدوني اهو من المعسكر بتاع تونس وانه ده هيبقى في صالحك، اقولك على حاجة، العب غيرها يا وسام وكان غيرك اشطر. تفتكر الاهلي ما عندوش محامي عقر يعرف يطلع من كل ده؟ عشان كده بقولك كان غيرك اشطر، واللي هيطلع خسران من كل ده هو انت يا وسام. خليك ورا كلام وكيل اعمالك، شوف هيوديك لحد فين. وما تفتكرش ان النادي الاهلي هتعرف تضغط عليه زي ما كنت بتضغط على الاندية التانية قبل كده. وده اخر الكلام، سلام.